احنا انتم كلكم عندكم عندكم ذيك الام اللي تحب واحده من بناتها، هي تحب كلها بس واحده، يعني يجيك نظام اللي مسادح بالصال كذا وعندك كل بنات تعرفون وين كنت هم، لا تخالف ذيك استقعد جات ما تبدا تطلع السواليف البنات، يقول ما شاء الله ما طلعت السواليف الا يوم جت وفاء، تقول اسكتي بس تقوم تجيب قهوه ولا صرت تاخذ دامج تجيب قهوه يلا حيه تحبه، يعني لا تفكر قهوه هذا وفاء بالطريق، حطوا العشقه وتمشي وفاء من لم ولم عياله غفور رحيم، تحبه تحبه. هاي ترى هذه البنت وفاء ذي يجيك به مواصفات مختلفه عن خواتها، مختلفه وش خلى لهم تحبه بنت خواته، عنده مواصفات مختلفه عن بقيه خوات، وش مثله شيء تعيد امه باي شيء، تعيد امه باي شيء، تجي لهم تفتح جروب يا بنات علموا حريم عيال بشاليه وارسلوا لنا اللوكيشن، هم اللي نطل دول بنات خواته، هم اللي يقول يا امه ما نبيه نبي ناخذ راحتنا، لا احنا بدري احنا ناخذ راحتنا ما تبون حريم عيال وش بزينون يعني تفسخون ما نبيه هني ممنوع، لا هذيك وفا تدخل سميه سمي نقول لهن حبيبة على طول، اذا عزمت لهم دقت عاليه ايش رايك وفا اني ودي اقول ما بدي طلعت نحداد ودي هي امي بتقول ايه لا نجيب بديتين من المطعم وانا اكب جريش حبايبي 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 مي بزيك، يعني هي اللي مسؤوله هي اللي تكب دولاب لهم تجي وتنزل دولابه تعرفون براي التلفيزه الحريم كبار كل شيء لفز تنقي وتاخذ قماش تروح توديك عند الخياط تجيبه ما ادري وش وتصف الدولاب تزين وتنظف غرفته امه تجي من العصر ترتب لان لهم تحتري هذه وفاه تجي ترتب غرفته الباقيات لا لاهيات عندهم خويات وعندهم ما ادري وش هذه لا صديقتها هم وصديقات امه لذلك معها الارقام بالجوال لا قاعد جنب امه قالت امه دقي لي اعطيك اثنين علم تركي ولا ارسل لي رساله قولي الحمد لله والله العظيم قسم قاعد تخيل موقف صدق والله العظيم كل بيت بوته هي اللي يعني ما تلام ترى علم يا ناس ما تلام يا اخوي هي القريب اللي قرب روحه لا عزمت احد الام هي اللي جت قابل من العصر استقبلته ولا بغت تروح الام لحد هي اللي تمشي وراها انها صاحب ازر حتى لو صاحب ازر قالت الام سفيرة قالت عسى ولد وفاء قالوا قالت هي اش واحد يصير ولد العله تقبع بيتها وتطلع زعول هذه حبيبه يوطون عياله يصبخون حبايبه مين مثله حريم عيال يحبنا والله مين برايتش دحات من وسطك المجلس تعرف خوات يوسف دول خوات جد من الحادثه هي لا حبيبه كل والله بكل بيت في وفاء ذي شكرا يا وفاء شكرا يا وفاء شكرا انا بصاله كل نجيب الهديه بس الشال اللي بدا حطته شال وفاء